تبالك شوهتينا وداير casque فوق راسك. ما بغيتش الماء يوصل ليا لشعري. عندكش تمشي تدخل السخون وتنسى راسك وتبقى حال فمك حتى تولي مغيب وطايح لك ال tension، ولا تمشي دير الصابون في الارض وتكشكش وتبرك تزلق تولي مطنطن راسك مع شي بودره. راني كنعرفك صلاح ورانا داويه مع تشتك. بديتي تلعب من دابا، اش لحقك تما؟ اويلي هاد الحفرة كاملة صلاح ما شفتيهاش. اطلع طلع الزين طلع. وانا ديما فاش نكون غادي للحمام كتشد فيا العين، خا نكون غادي نحيد الوسخ ديال سجل العدل ما طرات لي هاد الحالة هادي. وباز ما كتحشمش، كاين شي عينه صلاح كتشد في الوسخ. وزيد وليدي ها الحمام غتمشي ليه واخا يشدك ال déchirure. يلا رول قدامي. فاتي وانا خديتي لي الليمون. واش ما تتحشمش؟ الليمون راه كياخذوه الناس ملي كيخرجوا من الحمام ماشي قبل ما يدخلوا ليه. وخلصيه وخذيه نديه معايا منين نخرج ناكلو، شاط شي وحده نجيبها لك واخا ما نضمنكش. وباز اخويا شهمتيني والله. شحال ليمون اسيدي؟ 300 ريال. لا لا ماكله ودواء. لا حنا بغينا على الماكلة، الدواء راه كاين pharmacien. ودير جوج نديو من عندك 3 كيلو. وانت خلصي السيد 2 دراهم هو مالو زارعو في السطح. عمي مسامح فادي. وحط للراجل رزقه. وانا باغي ناكلها رزقي، راه انت اللي باغا تاكلي السيد في رزقه. ما كان ليمون بقى شي حاجة اخرى؟ باقي خاصك تخلصي السيد. بقى شي حاجة اخرى؟ باقي هو خاصو يرد لك الصرف. ها الصرف. بقى شي حاجة اخرى؟ باقي ماشي وقت الليمون دابا، واقيلا زربنا وخديناه. راه انا اللي غنزرب عليك، زيد قدامي.